كاميرات المراقبة وثقت مقتل إقبال التركية وعائشة نور على يد سميح جيلك في جريمة تركيا. إليكم تفاصيل الخبر، ولكن فضلا قبل ذلك الاشتراك بالقناة. في قضية أثارت الرأي العام التركي خلال الأيام الماضية، شهدت تركيا جريمة مروعة راحت ضحيتها الفتاتان إقبال أوزونر وعائشة نور خليل، حيث ارتكب شاب يدعى سميح جيلك جريمتي قتل قبل أن يقدم على الإلقاء بنفسه بالقفز من سور قلعة تاريخية في اسطنبول. هذه القصة التي شهدت تفاصيل صادمة وحشية أثارت ضجة كبيرة في وسائل الإعلام ومنصات التواصل الاجتماعي. في صباح يوم 4 أكتوبر التقى سميح جيلك البالغ من العمر 19 عاما بضحاياه. البداية كانت مع عائشة نور خليل، حيث التقى بها خارج المنزل ورافقها إلى مخبز قريب لشراء الخبز لتناول الإفطار. كاميرات المراقبة المثبتة في المنطقة كشفت هذا اللقاء، حيث ظهر الاثنان يسيران معا باتجاه المخبز. بعد شراء الخبز أخذ سميح الفتاة إلى منزله في منطقة سلطان أيوب باسطنبول، وهناك ارتكب جريمته الأولى بقتل عائشة. بعد جريمة استخدم هاتفه المحمول للاتصال بالشرطة وإبلاغهم بأنه ارتكب جريمة قتل. بعدما ارتكب سميح جريمته الأولى توجه إلى أسوار المدينة في منطقة الفاتح، حيث كان على موعد مع ضحيته الثانية إقبال أوزونر، وهي فتاة أخرى في نفس عمره كانت تربط بها قصة حب، لكن اللقاء تحول إلى مأساة جديدة عندما أقدم سميح على قتل إقبال بطريقة وحشية. لم يكتفي بذلك، بل استخدم سكين كونه يعمل جزارا لتقطيع إقبال وثم حمل الأشلاء وصعد بها إلى قلعة أدرني كابي، وهي قلعة تاريخية في وسط اسطنبول، حيث ألقى بأشلاء حبيبته السابقة من فوق السور قبل أن يقدم على إلقاء نفسه. سرعان ما تمكنت الشرطة التركية من كشف هوية القاتل والربط بين الجريمتين. تبين أن الفارق الزمني بين مقتل عائشة وإقبال لم يتجاوز نصف ساعة. كما أكدت الشرطة أن سميح جيلك كان يعاني من مشاكل نفسية، حيث تم تسجيله في 5 مستشفيات مختلفة للعلاج النفسي، وكانت لديه 3 سجلات جنائية سابقة. وبعد تفتيش منزل سميح عثرت الشرطة على دفتر ملاحظات يحتوي على رسومات لشخصيات بشرية مقطوعة الأطراف، مما يعكس عمق المشاكل النفسية التي كان يعاني منها. القضية أثارت استنكارا واسعا في المجتمع التركي، حيث تصدرت عناوين الصحف ومواقع التواصل الاجتماعي. الكثيرون تساءلوا عن الدوافع وراء هذه الجريمة المروعة، وهل كان يمكن تفاديها لو تم متابعة الحالة النفسية للجاني بشكل أفضل. ومع استمرار التحقيقات يتوقع أن يتم الكشف عن المزيد من التفاصيل حول هذه القضية التي صدمت الجميع. تبقى جريمة قتل إقبال أوزونر وعائشة نور خليل واحدة من أبشع الجرائم التي شهدتها تركيا في الفترة الأخيرة، وعلى الرغم من النهاية المأساوية للجاني فإن القصة لا تزال تلقي بظلالها على المجتمع التركي الذي يتساءل عن كيفية تجنب مثل هذه الجرائم في المستقبل من خلال معالجة القضايا النفسية قبل أن تتفاقم. بشكركم على حسن استماعكم.